شقد نظل بالقبر؟ كلام كله جميل، سمعوه. انت جيب لي الجواب من القرآن، استوحيه من القرآن. شو نقول؟ بسم الله الرحمن الرحيم، ألهاكم التكاثر حتى أقمتم بالمقابر. مو؟ أقمتم؟ زرتم، أحسنت. لأن العرب عندهم الزيارة 3 أيام، 3 أيام زيارة، بعدين يسألك منين وين، بس الإقامة ايش قد؟ 10 وفوق. الإقامة هسه أنا جيت مسافر من البصرة جيت للديوانية، نويت الإقامة 10 أيام، أصلي كامل 10 أيام الإقامة. إذن الزيارة عند العرب 3 ليالي، إذن أنت في القبر 3 ليالي. كل من يقول لك أكثر قل له أنت ما عندك معرفة. ليلة الوحشة، وليلة السؤال، وليلة الضغطة، وانتهى الموضوع. نجحت ياخذوك الوادي السلام، فشليت ياخذونك الحضرموت. واضح؟ ايش تبقى النوب؟ يبقى البدن، يبقى البدن. انت تتصل بالبدن كما انا اتصل. قبل ما كنا نثبتها، شلون بالله بوادي السلام واشوف قبري واندل. هسه شنو؟ هسه انا عندي برنامج هنا، ما يجري في بيتي اراه هنا. مو نظام كاميرات وبرنامج واشوف. هذا شنو؟ شغل الصين، هذا شغل صين، شغل كوريا، لكن شغل الله شلونه جل وعلا. اذا انت في البرزخ وتتصل بقبرك وتعرف من اللي يزورك وتسمع حتى وقع الاقدام. سبحان الله. شو يقولون ما يقولون حسب ايمانك. كل ما يكون ايمانك اكثر كل ما تكون حريتك بالبرزخ اكثر، بحيث يطلع على عياله ويشوف بيته. ها، واكو بيهم لا يحبس لا يرى شيء سنه 10 سنوات، هذول اللي عندهم ذنوب. اذا 3 ليالي، ليله الوحشه، وليله السؤال، وليله الضغطه، ثم تؤخذ. هسه السؤال شنو غير نعرفه؟ هسه يجوز انت محضر انجليزي والامتحان رياضيات، يجوز انت مقاري فيزياء والامتحان كيمياء، شو تصيح؟ ربي ارجعوني ارجعوني، انا محضر كيمياء والامتحان فيزياء. اذا من هسه اريد اقول لك شنو الامتحان حتى تتحضر من الان. احنا هسه عادلين، ليش ما احضرها؟ ولذلك اكو ناس تشرد من هيك محاضرات. بالعكس، تعال اسمع، انفق من وقتك ساعة، خلي اقول لك. انا هم قالوا لي، واللي يحبك يقول لك قلت لك، والما يحبك يقول لك ردت اقول لك. ها، مثل هذا قالها والله لقيت خوش موز بالسوق، ردت اجيب للعيال ياكلون، ردت اجيبها ما جاب. قالت له شنو هالزحمه اخويا؟ قال خلي ياكلون بسلامه خالهم، هو ما جاب بس ردت اجيب. خلي بالك عزيزي، الله ما يقول من فعل الحسنه، هواي نسوي حسنات احنا، مو يقول من فعل، من جاء بالحسنه. كون تسويها وتحافظ عليها وتروح الرب العالمين وياك هي، مو تسويها الصبح وتحرقها بالليل بغيبه مثلا. لازم ننتبه. اذا هسه السؤال، قلنا القبر اوسع منين؟ من الرحم، اوسع، والمده باقل. هسه بالرحم 9 اشهر، هم ضيق وهم 9 اشهر، وهذا هم واسع وهم 3 ايام. بس اسالكم بالله، احنا خايفين من القبر لو من الرحم؟ قبر. ليش؟ مع العلم واسع و3 ايام تقضي شلون الليالي. ها، تبين الخوف ليس من الضيق، والخوف ليس من المده، انما الخوف من الذنب. الخوف من الذنب. الا لا يخاف المرء الا ذنبه، عنده ذنب اللي يأذيك. وخاف واحد يقول لك القاع بيها دود ويطلع دود ياكلك ما ادري شنو. خب اذا هالشكل دود ياكلني، خب عندي فلوس اسوي اسخر مرمر، ها، اسوي concrete مسلح، هذا القبر مالي من يجيني؟ يقدر الدود ياكل الصخر؟ ما يقدر. بعدين عرفنا ان الدود مو مصدره من الارض، الدود منك وفيك، منك وفيك.